يوسف ونيكول، كم سنة صار لكم مزوجين؟ 11. ايه 11. 11. طب معقول انه بعدكم بس تطلوا على red carpet بنحسكم عرسان؟ ايه هذا الحلو فينا. يعني دائما بنحسكم انه انتم رمز الحب، رمز الشيء، الطاقة الحلوة لكن مش حق علينا، حق على غير مشاهير بيقطع على اللي ما بحسسوكم هيك. بتحسهم عزابه، ما بتحسهم يبقى ما يبقى لومهم لالهم. صح؟ لا بس انتم هالقد couple مثالي بالحياة عن جد لحتى بتعطوا هذا الانطباع؟ مش ضروري، مش ضروري، لا يعني بتعلقوا وبتعملوا. اكيد اكيد، بيوجعني بطني كمان، بيوجع راسها نفس الشيء. هودي بعرفنا. تزهق مني كمان. بس ما فيك ب events عم تحكي دائما red carpet، ما فيك الا ما تكون عاطي طابع بيشبهك، راقي، صح؟ انا قلت بعد بنحب نكون a good example للناس فيما يخص هذا المشروع الزواج، اكيد لا شك. بعد ما نزلت صور نيكول صغيرة تخيلت اني اشوفها معكم على ال red carpet اليوم. هلا عم تحضرنا اكيد على هلا عم تحضرنا اكيد. ان شاء الله يكون مامي عجبك شكلي. لا اكيد حبت، اكيد انت عجبك شكلي؟ طبعا، لك شو حلو، في احلى منه؟ لك ايد بالموضوع؟ لا لا لا، ما لي لا ايد ولا خليني اقول اول شيء thank you لجاني متا، هي she's my stylist، و thank you كثير كبير لنيكولا جبران ل dress، jewelry معوض، لوبوتان، كلاتش، زانوت، بس في حدا ما ذكرناه؟ لكن نيكولا دائما، جوني يعطيك الف عافية، نيكولا دائما له اطلالات ساحرة. ايه I love you نيكولا، مزوق وما بيشبه حدا. شو عم تحضروا لنا اشياء جديدة؟ في هلا شوي كله تاجل بورا الاحداث، بس يلا بعد شهرين ثلاثة بنرجع بنحكي بالامور، بترجع بتنحط على السكة اذا الله بريد. شو في اغاني؟ في عندي اغاني، ايه عندي اغاني هلا بدنا نرجع، يعني بتعرف الاوضاع كان شوي الواحد منه بال mood، هلا عندنا اغاني وتصوير كليب جديد ونيكول ما عم بتنق انه بدها شيء تتسلى معه بالبيت؟ جبت لها هذيك المرة poupée. لا لا غير شيء، غير شيء لحم ودم. بيسيكلات كمان جبت. لا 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 لا، بيعملوا بيسيكلات من لحم ودم by the way. ما في لي، ما فيك عليها، ما رح تقدر عليها. مع بيلا شو قالوا لي؟ او في شيء مخبى؟ مش ما في شيء. لا بدي اخبي، هيك شغله ما بتتخبى. لا هيك شغله ما بتتخبى، بس انتم ما بينسال عنها هيك شغله، فهدي دغري بتكون هيك مع بالنا اكيد، بس انه وقت الله بده يصير هذا الشيء بيصير ان شاء الله. اول شيء مشتاق لك ويعطيك الف عافية فراس، و merci merci اغاني وقلبي، الف شكر لكم. Home sweet home.